السلام عليكم اخوان اخوات، كي دايرين؟ بخير، نتمنى تكونوا في احسن الاحوال. اليوم غنشرح لكم l'anglais في واحد الحلة زويونه، غنشرح لكم غير بالتي هي احسن، نبسط لكم الامور. غنعطيكم واحد الدرس اللي مهم لا بالنسبة للناس البكالوريا ولا بالنسبة لاي واحد يعني كيتعلم لغة من جديد، يلاه بادي ولا شي حاجه. يعني هادو من الدروس الاولى اللي تقدر تتعلم لهم. okay، شنو هو الدرس؟ هو gerund and infinitive. gerund and infinitive، غادي نفهموا شنو هو gerund، شنو هو infinitive، وشنو هو infinitive without to. okay، هو ما غاديش يهمك بزاف هاد الكلمات او هاد الاسماء، هاد الاسامي هادو، ولكن غيهمك تفهم كي دايرة structure ديال هاد الجمل، كيفاش كيتبناو، وشنو خصو يكون وشنو ما خصوش يكون. okay، so عندي هنايا مجموعة من الافعال كما كتشوفوا هنا، ومجموعة من الافعال في الوسط، ومجموعة من الافعال هنايا. هاد الافعال هادو غادي تفهموا اشنو الدور ديالهم. مثلا هنايا عندي gerund. شنو هو gerund؟ playing، watching، dancing، يعني واحد الافعال اللي كيساليو ب ing في الاخر. okay، مزيان. هنا عندي to go، يعني verb من موراه to، to go، to play، to watch، to see. مزيان، فهمنا هذه ing، هذه to زائد واحد ال verb، واحد الفعل. متفقين؟ هنايا ما كاين لا to لا حتى حاجه، infinitive without to. ها هو ال infinitive verb، ما مصرف ما حتى حاجه، ولكن without to، ما فيش هاد to هذه اللي شفنا هنا. متفقين؟ رجع معايا دابا الاول باش تفهم اكثر. عندي playing. دابا هادو الا لاحظتوا قبل منهم كاين افعال هنايا want، like، won't، can. هادو الا كانوا وحدين من هاد الافعال اللي كتشوف هنايا قبل من هاد ال gerund هذا، playing كما قلنا، watching، reading، dancing، كان شي واحد من هادو قبل من هاد ال verb ing اللي هو gerund، عرف باللي الجملة صحيحه. مثلا I enjoy مثلا playing rugby. شو كاملين غادي يجيو مع دابا هادو كاملين اللي حطيتهم قبل من هاد gerund هذا غادي يجيو مع هاد الجمله، غيجيو هما هادوك، يعني متناسقين. مثلا I suggest playing rugby ولا تنس ولا basketball، كنقترح نلعبوا basketball ولا رugby ولا شي لعيبة هكا، يعني كنقترح. دابا كاع هاد ال verbs يقدروا يجيو قبل من gerund. ما تقولش لي شنو هو gerund، غنقول لك gerund هو verb بال ing، playing، dancing، watching. كنبقى نعاود نعاود باش الفكرة تلصق، حيت كاين اللي غيفهم المرة الاولى بطبيعة الحال، كاين اللي غيفهم حتى المرة الثانيه، كاين اللي خصني نبقى نعاود معاه. ماشي مشكل، كنبقى نهضر ونعاود. اذا كما قلنا هادو verbs كيجي موراهم gerund. مزيان. ما يمكنش نقول I like to go، no. هاد like، هاد ال verb هذا كيجي موراه ضروري gerund. ما تقولش لي I like وتجي موراه to go. to go هذاك عندها ال verbs ديالها اللي غيجيو قبل منها. هنا no. شتي الا بديتي الجملة ب I like، غير عرف انك غادي تتبع ليه gerund. باش نتفاهموا من الاخر، I like playing، I like dancing، I like watching TV، I love preparing candies ولا شي لعيبة هكا. المهم هادو من موراهم gerund. سالينا. وحتى ال prepositions، preposition شنو هما؟ on، in، at، by، of، about، with. so هادو كاملين prepositions، يقدر حتى هما يجي موراهم gerund. يقدر حتى كاين some expressions، مثلا be used to، مثلا I am used to playing guitar. okay، يعني ال verb to be زائد used to. مثلا look forward to، can't stand، can't help، resist. مهم verb plus ing هو gerund. verb plus ing، فين ما تسمع gerund تفكر بلي verb plus ing، وفين ما تسمع gerund عرف بلي هاد ال verbs من other verbs يقدر ضروري يكونوا من قبل منه. ما هادي ما نعاودش نهضر معاك في هاد القضيه. اذا انا نعاود معكم واحد المراجعة ديال هذا باش ندوزو للاخر. نعاودها معاك، ركز معايا وتثبت معايا. جا عندك شي واحد قال لك خويا gerund اشنا هو؟ يعني gerund بغيت نفهم انا اشنو كيعني. غتقول لي خويا gerund هو واحد ال verb كياخذ ال ing، مثلا playing، مثلا watching، مثلا dancing مثلا. okay، verb بال ing ديالو. متفقين؟ برافو. هنا شرحتي ليه مزيان، زدتي قلتي ليه ولكن راه هذاك ال ing راه ماشي اي verb غادي نجيبوه قبل منه. no، ما يمكنش نقولوا I want playing. يا شوف، I want playing ما جاتش. شتي فاش جبتها هنايا ما جاتش. ولكن I like playing جات. غتشرح ليه بحال هكا، تقول ليه باللي كاين verbs اللي كيجيو قبل من داك ال gerund باش كتكون جملة صحيحه، correct، grammatically correct، يعني في ال grammar كتكون صحيحه. Okay، دابا عرفنا باللي هاد ال verbs خصو يكونوا قبل من gerund، وقدر حتى prepositions يكونوا قبل، وقدر حتى هاد ال examples اللي عطيتكم هنا. دابا اجي ندوزو ال infinitive. شنو هو ال infinitive؟ infinitive هو to plus، هيا تحت شوف، to plus verb، to plus verb، يعني to كتزيد عليها verb، هذا هو ال infinitive. Okay، وكاين infinitive without to، ما عندوش ديك to. So ال infinitive هو واحد ال verb ما مصرفش بصفة عامه، باش ما تبقاش تلف تقول شنو هو ال infinitive، شنو verb ما مصرفش. I want to go home، I want to go home، بغيت نمشي للدار. واش غادي نقولوا شي verb اخر؟ مثلا I keep، مثلا I keep to go home. ها هي جبت لكم هاد keep هادي اللي هنايا ديال هذا، حيت هذا ما يمكنش تدخلو هنا. verbs عندهم علاقة مع ال gerund، infinitive عنده ال verbs ديالو. اذا الا قلت I manage ممكن تجي I agree to go home، جات I forget to go home، نسيت ما مشيتش للدار. لاحظتي هادو كاملين كيجيو معاه. اذا خاصك تحفظ. تقول لي شنو خصني ندير؟ خاصك تحفظ من الاخر، وراه ماشي بزاف. So شنو غادي نشرح لكم هنايا اخر؟ شنو اللي ما فهمتوش؟ غادي يكون I، تقدر تبدل I، you، he، she، it. اذا هادو غير subject pronouns، ضمائر. شنو اللي يزيد يبان لك هنا صعيب؟ want، هادو واحد من هاد ال verbs. شنو اخر مازال غيبان لك صعيب؟ to go ما صعيباش، to go، to play، to watch، to، المهم to زيد عليها verb ما مصرفش، صافي، هذا هو ال infinitive. وتقدر تكون some words، مثلا easy، difficult، هادو صفات، acceptable، تقدر تكون هما كيتزادوا قبل. اولا would like، I would like مثلا، انا نحط لكم باش تفهموا، نعطيكم امثله، حيت الا عطيتك امثلة غتفهم شنو كان. I would like to go home، اود ان اذهب الى المنزل. I would like، I would love، زعما نحب انني نمشي، او I would love to go to Italy، نحب انني نمشي للطاليان، ولا نحب انني نمشي للطبيعه، ولا نحب نمشي لامريكا، ولا لشي بلد ولا. Okay، so I would love to، I would love to، وكتزيد عليها ال verb اللي بغيتي انت. هذاك ال verb على حسب انت شنو بغيتي تقول، شنو هو ال example ديالك. متفقين لحد هنا؟ اذا to plus verb شنو كتعني؟ infinitive. infinitive ما نوقفوش عنده بزاف لحقاش باين to plus verb، ولكن هاد to plus verb ضروري يكون موراها واحد من هاد ال verbs هادو، والا ما غاداش تجي. متفقين؟ نفس القاعدة كتعاود. دابا اجي نشوفوا infinitive without to. كيفاش infinitive without to؟ يعني infinitive déjà ذكرناه، اللي هو هذا، اللي هو to plus verb. دابا without to، زعما بلا ديك to، حيد عليا ديك to. متفقين؟ So infinitive without to شنو كيكون فيهم؟ اغلبية modals. I can، هاد can هاهي جاية من ال modals. الا كنتي ما كتعرفش modals، قلب على modals وحفظهم. modals، modals ها هما، ولا هما راه كتبتهم كاع: can، may، must، would، could، should. حيت كاين اللي كيقرا هادو would، would، هاد ال ما كتقراش، would، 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 ماشي would، no، would، should، could، could ماشي could، could. عندنا هنا عاوتاني should ماشي should. راه كاين اللي تيغلط في هادو بزاف، تنسمعها بزاف، اللي كنقراو عندي كيديروا هاد الغلط. might، might. Okay، كلشي واضح، كنظن كلشي واضح. عندي حتى let، let ولا recommend، recommend، هادو هما جوج كلمات تقدر تستعملهم مع infinitive without to، اللي هما ال modals، يعني modal يجي هنا تقدر تستعمل من موراه هاد let ولا recommend. Okay، وال verb راه كيبقى انت على حسابك، غير هو حطو ما مصرفش، infinitive كما قال لك، infinitive without to، يعني هنا تقدر دير watch، play، dance، فهمتيني؟ اي verb بغيتي ديرو، غير ما يكونش فهمتيني، يكون بهاد الصيغة هذه في ال infinitive، ما مصرف ما حتى حاجه. ومن موراه شنو كيكون؟ اغلبية غادي تلقى موراهم هادو modals. كنظن درس واضح. انا نرجع للور واحد شويه، دير واحد النظره، لقينا واحد النظرة وحاول تفهم بعينيك، حاول تفهم، تقول هادي قال لي هادي، هادي قال لي هادي، هادي قال لي هادي. وحاول حتى لما فهمتيش عاود الفيديو، رد الفيديو اللور وغتعاود وغادي تفهم. انا متاكد انك غادي تفهم. مثلا نعاود كاع نشرح لكم، نعاود نشرح لكم من الاول ولكن بواحد الطريقة سريعة هذه المره. I like playing rugby ولا basketball ولا اللي بغيتي. Gerund، باش عرفنا gerund دابا هذا شي تغطي عليا انا هادي تعطيني غير هذه الفوقانيه غنقول لك gerund. باش عرفتها؟ بال verb بال ing في الاخر. Okay، ولكن verb بال ing واش اي verb نقدروا نحطوه قبل منه؟ No. عندنا واحد ال verbs، هاد ال verbs شنو خصنا نديرو لهم؟ Of course خصنا نحفظوهم. برافو. يقدر شي حاجة تقدر تجي من قبل من gerund؟ Yes, of course. شنو هما؟ Preposition: on, in, at, by, of, about, with. هادو prepositions يقدروا يجيو من قبل هاد gerund هذا اللي هو playing, watching, dancing, whatever. Be used to حتى هي تقدر تجي من قبل من gerund. Look forward to, can't stand, help, resist. So gerund هو verb plus ing. Okay، ندوزو ال infinitive كإعادة. I want ولا I manage, I agree, I forget، اي وحده من هادو غادي تزيد عليها to plus verb. هيا to plus verb، قاعده، 1 زائد 1 2. ما تبقاش تزيد من راسك. 1 زائد 1 2. I want مثلا ولا I manage ولا I agree ولا عطي شي امثلة من راسك انت. To زيد عليها شي verb من راسك. I want to go, I agree to watch a movie tonight. شتي انا جبتها غير من راسي، كنوافق باش انني نتفرج في واحد الفيلم الليله. I agree to watch، ما قلتش go، جبتها من راسي، watch a movie tonight with you، معاكم. Okay، كتستعمل هادو كاملين اولا كتستعمل مثلا هادو، وحده من هاد الصفات: easy, difficult, acceptable، زعما some adjectives بحال هادو، would like, would love. Okay، so كيبقاو هادو اللي كاين قدامكم هما اللي كيتستعملوا اغلبيه. عندنا اخيرا infinitive without to، هو كيتستعمل مع ال modals، modal verbs اولا ال modals: can, may, must, would, could, should, might. هادو خص تكون عارفهم. فمنين غيجيو هادوك automatically من موراه كيكون verb without to. علاش ما يمكنش نقول I can to watch؟ ما يمكنش، ما يمكنش I can to watch. هنا I want to go ممكن، ولكن هاد want بدلناها هنايا ب I can. ولاحظ معايا watch جات I can to watch. تقدر تجيك الا كنتي باقي ما كتعرفش اللغه، ولكن الا كنتي كتفهم واحد شوية وكتعطيك المعنى، وليتي كتفهم المعنى، غتبان لك كاين واحد الركاكه تما، شي حاجة ما هياش. I can to watch، no، ما كنقولوش I can to watch. كاينين verbs اللي كيمشيو معاها. غير مع الحفظ غادي تولي يبان لك الفرق ما بين هذا وهذا. ثق بيا، مع الحفظ، غير مع الحفظ ديال هاد ال verbs وبكثرة ما كتبقى تستعملهم وتستعملهم، شي غادي يجيك. دابا انت كتقول بلي انا ما فاهم والو، ما كنعرفش لا l'anglais لا حتى حاجه. شي بكثرة ما غتبقى تستعمل هاد ال verbs غتولي تقول لي وما يمكنش نديرو forget في بلاصة مور كان اي كانت. ولا مثلا نقولوا، بلاتي نعطيكم واحد المثال بحال اللي عطيتكم غير دابا. I want، نشوفوا I can مثلا، نقولوا I can ونشوفوا شي verb اللي كيجي مثلا to، ولا نحيدوا I can نعاودوا بشي وحده اخرى، I may ولا I must كاع. I must to watch, I must to see, I must no، ما يمكنش. I must ما كتجيش. I must watch نيشان، ما كاينش to، ما كايناش. غتولي تجيك ديك، غتولي تفهمها شي غير الطبيعة ديال ال structure ديال ديك الجمله. مع المدة كتولي تسمعها، كتولي تقولها، كتولي تقراها، كتولي تكتبها. هادشي باش مزيانين ال four skills اللي كنت كنهضر عليكم في الانستغرام. اللي ما عرفش انستغرام راه anglais بالدارجه، يدخل باش يستافد اكثر من الفيديوهات. وحتى هنايا راه غادي نحطوا فيديوهات مفصله. حاول ما امكن دير معك واحد متابعه للقناة وتخلي معك تعليق واش عجبك المحتوى، شنو نزيدو، شنو نقصو، شنو بغيتي next time، المرة المقبله، شنو الدرس اللي باقي باغي. Okay، so هذا واحد الدرس يقدر يكون كيتنفع منه مول البكالوريا ثانية باك، يقدر يكون كيتنفع منه شي واحد اللي باغي غير يتعلم لغة ولكن عنده مشكل معها، يعني it's the same. يقدر يتنفع منه اي واحد. فهذا كان فيديو من اليوم، نتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم ونتمنى تكونوا ضغطتوا على داك زر like اللي ما تخسر عليه والو، والا انك غادي تشجعنا باش نزيدو نعطيو اكثر واكثر. كان معكم وليد من قناة anglais بالدارجه. نشوفكم في فيديو جاي ان شاء الله. Thank you so much, see you, ciao ciao.